بابا علي محمد الحبيب، معروف ميدو بابا علي، في عمري 26 سنه، من الجزائر العاصمه، ودركا راني نخدم في ال tourisme local. بوعزة محمد، 29 سنة، ماستر إعلام آلي، cofondateur de نبوجيو. Khalil Moula, cofondateur de l'entreprise Mbogeo. Bon, je suis diplômé en informatique à l'université تاع باب الزوار, mais aussi une petite formation dans l'aviation. تلاقينا في un voyage اللي on a organisé رحنا للسفر في جانت، وتلاقينا في هذاك ال voyage هذاك، ومنها طورنا شوية l'idée هذه باش حلينا une entreprise. قلنا علاش ما نحلوش عفسه هكايا اللي تستكلف parce que شفنا كاين بزاف مشاكل في السياحة الداخلية en général، donc ديسيدينا نبروبوزيو une solution à travers هي نبوجيو، اللي هي حل في تطوير السياحة الداخليه، développement du tourisme local. نبوجيو هي شركة مصغرة مختصة في السياحة التضامنيه والسياحة المسؤوله. الحاجة الاولى c'est كما قلت لكم نورغانيزيو les activités، les séjours، des voyages. بوجيو راهي عندها plus de 33 prestataires dans 3 33 ولاية، غرداية، جانت، les randonnées et beaucoup d'autres activités، que ce soit sportives، activités nautiques، etc. تسمى كي نروحوا للغردايه ولا نخدموا مع ناس تاع غردايه، كي نروحوا للجانت نخدموا مع ناس تاع جانت. تسمى الماكلة traditionnelle تاع البلاصة هذيك، المباته traditionnelle كيما البلاصة تماك، les guides تاع البلاصه، كلش من تماك، même les musiciens، les artisans، كلش تماك. تسمى كيما نقولوا non seulement c'est le développement تاع ال tourisme local، mais l'économie locale تاع la région. تسمى كاع الناس تساهم في ال développement تاع هذيك المنطقة هذيك. تسمى كي تجمع ناس راهي تصرف الدراهم تاعها وكل واحد يستافد، تسمى من l'alimentation générale حتى السيد اللي سكننا ولا اللي وكلنا ثاني كاملين تستفادوا منها. حنا on va de à peu près 2500 jusqu'à un circuit اللي فيه 65 000 dinars à peu près. اللي في الصحراء كيما جانت وتمنراست، c'est des circuits تاع 7 ايام وين لازم نديبلاسيو بالطياره. كي نلحقوا ايامات الشتاء تسمى الناس دوموندي بزاف الصحراء ودوموندي les randonnées تما الجبال، ومن بعد كي نلحقوا ايامات الربيع تقعد toujours ثاني الصحراء الجبال، ومن بعد بدا يدخل شوية بلايص اللي فيهم البحر، تسمى يبدا الناس تسقسي على وهران، تسقسي على عنابه، تسقسي على les régions هذوك. ومن بعد bien sûr كي نلحقوا الصيف الناس تاع بحر، شوية جبال، mais بزاف بحر. تسمى كل période ولا بلاصة تاعها، mais بزاف الناس دوموندي بزاف هي الصحراء. حنا le but تاعنا principal انه on va faire ramener des étrangers en vendant la destination Algérie. جاونا ça fait une année رانا لاحقين à peu près 1000 étrangers اللي ils ont consommé le produit تاع نبوجيو. حابين نطوروا الرياضات المائيه، تسمى حابين ان شاء الله نديروا un club في تيبازا اذا توفقنا فيه، يكون لرياضه التجديف ورياضات مائية اخرى. يعني حابين هذه الفكرة هذه نخدموا بها المغرب كامل، تسمى تونس، المروك وكلش، ومن بعد ماذا بينا نزيدوا نطوروها في افريقيا كامل افريقيا. حبس حبس باش تستمتعوا اكثر، بنا وحده ما تكفيش، وعليها زدنا لكم دوق fromage و poulet curry. Les nouilles jumbo، أذواق متنوعة وجاهزة في 3 دقائق.